I don't mean any disrespect to anybody by this, but I do believe it's hurting the ummah. I personally am convinced of that. It's hurting the ummah. What the Quran made a priority is a priority for us. What the Quran did not make a priority is not a priority for us. And when, did Allah, make a big deal out of the question where Allah is? People come and ask, where is Allah? Is He up in the seventh heaven or is He everywhere? Did Allah ask that question? Did the Sahaba ask that question? Did they repeatedly ask this question? No. We have to kill these issues. We have to kill them. هذا ما يدعى إليه وينبغي أن تدعى الأمة إليه وإذا كانت جماهير الأمة في باب القضاء والقدر جبرية. جماهير الأمة في باب القضاء والقدر جبرية. فالواحد منهم لو قلت له لما لا تصلي؟ قال هذا مكتوب عليه، هذا عين الجبر. وأما جماهير الأمة من العوام فمرجئة. إذا قلت له لما لا تصلي مثلا قال وأي شيء هذه الصلاة؟ العبرة بالقلوب. وما دام القلب نقيا صافيا فباب الجنة مفتوح. هذا عين الإرجاء. كما أن قول القائل من الدهماء إن المعصية قد قدرت وكتبت علي فماذا أصنع؟ هذا عين الجبر. وأما في باب الأسماء والصفات فحدث عن ذلك ولا حرج. وقد تعجبوا من هذا القول، ولكن لقد أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث معاوية السلمي رضي الله تبارك وتعالى عنه لما صك الجارية وكانت لأغنامه راعية، فجاء الذئب فعدى على الغنم فاختطف واحدة. قال وكنت امرأ من الناس فصككتها، يعني ضربها بكفه على وجهها أو على جسدها. ثم جاء يقص القصص على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعظم له الأمر جدا إذ ضربها. ثم قال ادعها لي. جارية ترعى الأغنام في الصحراء وفي فلوات مكة، جارية ترعى الغنم في الفلوات وفي خلل الجبال، لم تحضر مجالس التعليم ولم تتلقى العقيدة على المشايخ والشيوخ الحاذقين، وإنما نطقت بفطرتها لما سألها رسول الله. والفطرة هي الإسلام والإسلام هو الفطرة. وكان ذلك مستفيضا علمهم إياه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فلما جيء بها سألها رسول الله قال أين الله؟ قالت في السماء. قال من أنا؟ قالت أنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال اعتقها فإنها مؤمنة. اليوم يقول الذين يتمسحون بالعلم زورا ومينا إن الإنسان إذا أشار بإصبعه فقال إن الله في السماء فلا بد من قطع إصبعه. الذي يعترض عليه ها هنا ليس من رفع إصبعه، وإنما المعترض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. الخصومة معه، فلينقل ميدان الخصومة إلى رسول الله فليخاصموا رسول الله، فإنه في أكبر محفل شهده كان يقول صلى الله عليه وسلم اللهم فاشهد، يشير بالسباحة إلى السماء اللهم فاشهد، وينكتها إلى القوم اللهم فاشهد اللهم فاشهد اللهم فاشهد صلى الله عليه وآله وسلم. إذا كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قد قال تلك القولة العظيمة وهو من هو في الحلم لرجل قام يخطب بين يديه
فقال من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فقد غوى. قال بئس خطيب القوم أنت، وهو أسلوب ذم كما هو معلوم. قال بئس خطيب القوم أنت. لما؟ لأنه قال ومن يعصهما، فأتى بالضمير للمثنى ولم يقل ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، كما قال من يطع الله ورسوله فقد رشد. قال بئس خطيب القوم أنت. لا مسامحة في التوحيد. قال الرجل لرسول الله ما شاء الله وشئت. قال ويحك أجعلتني لله ندا. التنديد أمر عظيم. أجعلتني لله ندا. إن كان ولا بد أن تقول فقل ما شاء الله ثم شئت. المتحذلقون المتفذلكون من الضلال العابثين في هذا الزمان يقولون نجلس نعلم الناس الواو وثم. لا تقل ما شاء الله وشئت، وقل ما شاء الله ثم شئت إن كنت قائلا. يقولون هذا عبث وصرف للأمة عن أهدافها النبيلة، والحق أنهم هم الذين يصرفون الأمة عن غاياتها، لأن الذي قال هذا الكلام هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقد ذكرت لكم من قريب ما قاله العلامة الألباني رحمه الله لعلي بالحاج لما ارتدى البزة العسكرية وليس له من علم بالطرق الحربية ولا باستعمال السلاح، ولكنه ارتدى البزة العسكرية وجمع جموعا ثم طار بهم إلى عمان لكي ينصر العراق بزعمه. فالتقى الشيخ رحمه الله وقال أبشر يا شيخ، إن لدينا الآن مئات من الألوف، بل مئات ألوف من النسوة كلهن يخرج متظاهرات رافعات المعاصم زاعقات يطالبن بتحكيم الشريعة ويطالبن بالرحيل للنظام الحاكمي الذي كان حينئذ في الجزائر. لم تستفز البداءات الشيخ رحمه الله، فقال له وكل من ذكرت إذا سألت أين الله قال في السماء فغمغم ولم يجب، فأعاد عليه السؤال فلم يجد بدا من الجواب فقال لا. قال إذن لا ينصرون حتى يعلموا. وسأضرب لك مثالا. كان رجل يعلم التوحيد فاستثقل السامعون تعليمه وقالوا ليس وراءك إلا التوحيد، أفي كل حين توحيد في توحيد، ألا تغير شيئا، ألا تبدل أمرا؟ فطوى كتابه وأعلى جوابه وقال لقد نما إلى علم الآن أن رجلا بجوار المسجد قد ضبط واقعا على أمه، وسأقوم الآن لأنظر في هذه المصيبة التي حلت. تدافعوا، تهارجوا، تهارشوا، كاد كل منهم أن يجن، ووصل الانحدار إلى هذه الهاوية، ووصل الناس إلى هذا المنحدر الهابط، إلى هذه الحمأة المخسئنة. فقال رويدكم سأنظر في الأمر ثم أرد عليكم. فلم يأتي إلا ضحى الغد، انتظروه
فكانوا بين يديه فقالوا: ما وراءك؟ قال: لقد ذهبت فوجدت الأمر على غير ما أخبرت. قالوا: وما هو؟ قال: لم أجده قد وقع على أمه ولا شيء، وإنما وجدته قد اتخذ بيتا جديدا فذبح للجن ذبيحة شاة أو عنزة. فقالوا: الحمد لله، الحمد لله. قال: يا أخي قم فأتي بكتاب التوحيد، لأن الذبح للجن شرك أكبر، وهو أكبر من تلك المعصية، إذ هي لا تخرج من الملة إلا إذا كان مستحلا، ولكن هذا شرك أكبر. فإذا كانت المعصية دون الشرك تمثل عند المجتمع شيئا عظيما وخطبا جسيما، وأما الشرك فإنه يمر مرور الكرام، والشرك كذباب وقع على أنف أحدهم فقال به هكذا وهكذا. قالوا: الحمد لله أن صار الأمر إلى هذا هين. لا يعلمون أن الشرك أكبر من الزنا، وأكبر من إتيان الذكران من العالمين، وأكبر من شرب الخمر، وأكبر من قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. إذا كانوا لا يعلمون ذلك فكيف يجتنبوا هذا الشرك العظيم؟ وكيف يلتزموا التوحيد العظيم؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. قد أحاط بجميع ما خلق علما من غير أن يكون في شيء مما خلق. قال: ومما تأولت الجهميات من قول الله تعالى: ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، فقالوا: إن الله معنا وفينا، فقلنا لهم: قطعتم الخبر من أوله، لأن الله افتتح الخبر بعلمه وختمه بعلمه. قال أحمد: وإذا أردت أن تعلم أن الجهمي كاذب على الله حين زعم أنه في كل مكان ولا يكون في مكان دون مكان، فقل له: أليس شيئا؟ فيقول: نعم. فقل له: فحين خلق الشيء خلقه في نفسه أو خارجا عن نفسه؟ فإنه يصير إلى أحد ثلاثة أقاويل: إن زعم أن الله خلق الخلق في نفسه كفر، حين زعم أن الجن والإنس والشياطين وإبليس في نفسه، وإن قال خلقهم خارجا عن نفسه ثم دخل فيهم كفر أيضا، حين زعم أنه دخل في كل مكان وحش قدر، وإن قال خلقهم خارجا عن نفسه ثم لم يدخل فيهم رجع عن قوله أجمع، وهو قول أهل السنة. قال أحمد: وقلنا للجهمية حين زعمتم أن الله في كل مكان أخبرونا عن قول الله عز وجل: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، أكان في الجبل بزعمكم؟ فلو كان فيه كما تزعمون لم يكن تجلى له، بل كان سبحانه على العرش فتجلى لشيء لم يكن فيه، ورأى الجبل شيئا ما رآه قط قبل ذلك. انتهى كلام الإمام